بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال اليوم عن الأحداث التي حصلت بين علي بن أبي طالب ومعاوية رضي الله عنهما، وما حدث في معركة صفين. الو اتفضل. الو شيخنا. ايوه اتفضل اتفضل. اني شيعي. اتفضل. الحين الرسول ما قال لعمار بن ياسر تقتله الفئة الباقية؟ احنا مش في البيئة الباغية النهارده، احنا في ضرب فاطمة. ما هي الاسباب وما هي النتائج عندكم؟ شوف شيخنا، اني شيعي لكن عندي هذا المعتقد، واذا يعني قدرت تحل لي انا باذن الله راح اتسنى. جميل قوي. تقسم على ذلك؟ طيب شلنا من القسم، يعني اني عندي هذه المشكلة عندك المشكلة ديت بسيطة جدا. نخلي علي بن ابي طالب رضي الله عنه وارضاه في انا يعني كتبك. متاكد، انا متاكد من ابو بكر وعمر يعني كلهم، لكن هذه الفئة الباقية. واحدة واحدة. نخلي علي بن ابي طالب في الكتب الفئة عندك. الباقية. اسمعني بس اسمعني. نخلي علي بن ابي طالب رضي الله عنه وارضاه في الكتب عندك، هو اللي يحل لنا المشكلة دي، صح؟ وانا هذه المشكلة اللي عندي. طيب ماشي. علي بن ابي طالب رضي الله عنه وارضاه في نهج البلاغ. استنى، انت بتشوف عندي ولا ما بتشوفش عندي؟ شوف جميل قوي. طالما انت هي واقفه معاك على كده، انا عندي استعداد اقعد معاك للصبح، مفيش مشكله عندي والله. ثواني. بص يا سيدي، صلي عليه يشفع فيك وفيا ان شاء الله. عندك في البيت كده بانت ان شاء الله. تمام. ايوه هذه عندي على بس. بص بيقول ايه: ومن كتاب له عليه السلام الى اهل الكوفه. انا عايزك تركز في كلمه كلمه. تمام. طبعا نهج البلاغة خطب الإمام علي جزء 3 صفحة 114 بيقول إيه؟ ومن كتاب له عليه السلام. هذا في كتب السنة ولا الشيعة؟ الكتاب شيعي. اوكي تمام. الكتاب شيعي. وعلي لك صوتك كمان عشان يظهر شوية. ومن كتاب له عليه السلام إلى أهل الكوفة عند مسيره من المدينة إلى البصرة. أما بعد فإني خرجت من حي هذا إما ظالما وإما مظلوما. هو بيقول على نفسه كده علي بن أبي طالب: إما ظالما وإما مظلوما وإما باغيا وإما مبغيا عليه. تمام؟ هذه في كتب الشيعة؟ أيوة يا عم. كتاب نهج البلاغة هو علي بن أبي طالب هو اللي بيقول كده. بيقول أنا خرجت وإما ظالم وإما مظلوم وإما باغي وإما مبغي عليه. اسمعني بس عشان تفهم للآخر، عشان تفهم للآخر. يبقى هو بيقول إيه؟ إن أنا لما خرجت إما ظالم وإما مظلوم وإما باغي وإما باغي عليه. هو يقصد بإيه كده؟ بيقصد الفرقة اللي قدامه. يعني إما أنا اللي طالع ظالم، يعني مثلا تقول لي إيه، أنا يا جماعة طلعت لكم أهو، إما أكون أنا ظالم أو إيه، أو مظلوم أو باغي أو مبغي عليه. ولكن هو يقصد الفرقة التي أمامه، إن هي الظالمة وهي الباغية. صح ولا مش صح؟ صح. جميل أوي. شوف أنا فهمت لك إزاي؟ الحمد لله. وإني أذكر تقتله الله. الفئة الباغية. إيه؟ تقتله الفئة الباغية. يا عم استنى بس، استنى، اسمعني بس، اسمعني. وإني أذكر الله من بلغه كتابي هذا لما نفر إلي، فإن كنت محسنا أعانني وإن كنت مسيئا استعتبني. تمام؟ ده كده الكتاب الأول خلص. الكتاب الثاني: ومن كتاب له عليه السلام إلى أهل الأمصار يختص فيه مما جرى بينه وبين أهل صفين. بيقول إيه؟ وكان بدء أمرنا أن التقينا والقوم من أهل الشام، والظاهر أن ربنا واحد ونبينا واحد ودعوتنا في الإسلام واحدة، لا نستزيدهم في الإيمان بالله والتصديق برسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يستزيدوننا. الأمر واحد إلا ما اختلفنا فيه من دم عثمان ونحن منه براء. يبقى علي بن أبي طالب يشهد لهم بالإيمان ويشهد بأن ربهم واحد وأن نبيهم واحد، والاختلاف اللي ما بينهم فقط هو اختلاف إيه؟ اختلاف في دم عثمان، وإن كانوا هم الفرقة الباغية. أيوة شيخنا. وإن كان هم الفرقة، يعني علي بن أبي طالب يقول إيه؟ يا إما أنا ظالم أو مظلوم أو باغي أو مبغي عليه. فإذا يبقى الفرقة التي أمام علي بن أبي طالب هي الفرقة الظالمة، هي الفرقة الباغية على علي بن أبي طالب. ومع هذا الظلم ومع هذا البغي علي بن أبي طالب قال لك إن دول ناس لا نستزيدهم في الإيمان ولا يستزيدوننا. يعني إيماننا وإيمانهم واحد وربنا واحد والنبي واحد إلا ما اختلفنا فيه من دم عثمان ونحن منه براء. يعني الشيخ يعني معناها إيه؟ هفهمك أكتر من كده. يعني معناها إيه؟
معناه يا جماعة ان دول في طرفين، اكيد واحدة هتكون ظالمة والتانية مظلومة، ده اكيد. واحدة باغية والتانية مبغي عليها، فده طبيعي. اي اتنين بيتخانقوا في الشارع يا سيدي، قدام بيتك، قدام الحارة بتاعتك. لكن يعني معاوية اسمعني بس، اسمعني يا اخي، اسمعني الله يبهد ايديك. اي اتنين بيتعاركوا حتى لو قدام بيتك لابد ان يكون فيهم ظالم واحد مظلوم، واحد باغي والتاني مبغي عليه، تمام؟ دي طبيعية جدا. الله عز وجل يقول في كتاب العزيز. هذه فيها قتل ناس. ايه؟ هذه معركة يعني. ما معركة، هجيب لك معركة أنا كمان، هجيب لك معركة. الله عز وجل يقول: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى. فيها بغي فيها إيمان وفيها بغي، يعني سماهم مؤمنين مع البغي. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. يعني هو في بغي وفي ظلم، ومع ذلك سماهم في بداية الآية مؤمنون، وفي نهاية الآية إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. شيخنا ما معنى الباغي؟ الباغي المعتدي. هو لازم يكون في واحد معتدي، لازم معتدي يعني لا يخاف من الله. لا إله إلا الله. مين اللي قال بقى ان هو لا يخاف من الله؟ علي بن أبي طالب. ده من كيسك انت. لا نرجع لعلي بن أبي طالب. انا مش عايز منك انت اسمك ايه؟ انا اسمي علي. يا استاذ علي، انا مش عايز منك انت. الحكم ما بيننا علي بن أبي طالب، هو الذي قاله. اتفضل. هو الذي قال ايه؟ بيقول ايه؟ وكان بأمرنا ان التقينا والقوم من اهل الشام، اللي هو ايه؟ اهل الصفين، اهل معاويه وجيش معاويه، والظاهر ان ربنا واحد ونبينا واحد ودعوتنا في الاسلام واحده، لا نستزيدهم في الايمان بالله والتصديق برسوله صلى الله عليه وسلم، ولا يستزيدوننا. الامر واحد الا ما اختلفنا فيه من دم عثمان ونحن منه براء. يعني البغي ما يطلع من دائرة الاسلام؟ الايه؟ الباغي لا يطلع من الاسلام، ما يطلعش، هو كفر حتى لو قتل وحتى لو صار في مشاكل. يعني القتل اصلا، القتل ده ليس بكفر. يعني مثل دلوقتي واحد اعتدى على بيتك، وللاسف الشديد، اسمعني بس، اعتدى على بيتي انا يا سيدي، بلاش اعتدى على بيتك كده. واحد اعتدى على بيتي ودخل قتلني، هل يعد بذلك كافرا؟ إذا هو في قرارة نفسه مش كافر يا عم. انتوا لازم تعرفوا الأحكام الأول. مش كافر، القاتل ليس بكافر. احنا نتكلم عن اعتقاده في الداخل، يمكن ما يخاف من الله أو يا سيدي اهو علي بن أبي طالب هو اللي بيحكم. انتوا يا جماعة مش انتوا اللي دايما بتقولوا لنا نحن الإمام بتاعنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وارضاه، ولما نجيب لكم أقوال علي بن أبي طالب بترفضوها. هو اقرأ يا سيدي: لا نستزيدهم في الإيمان بالله والتصديق برسوله صلى الله عليه وسلم ولا يستزيدوننا. الأمر واحد إلا ما اختلفنا فيه من دم عثمان ونحن منه براء. يعني ما إما أن تسلم بالكلام ده حضرتك أو ترفضه. يعني علي بن أبي طالب شهد لهم في الإيمان. نعم. والآية الكريمة أظن ما في الشيعة. بص، هي مش الآية الكريمة فيها قتال؟ وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. هيبقى في صلح ما بين كافر ومؤمن. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى آخر الآية: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. مع إن في قتال وفي اعتداء أهو وفي بغي. يعني حتى لو وصلت مرحلة القتل وسفك الدماء. يا أخي الله يبارك في عمرك، القتال ده حدث نتيجة فتنة. أنت هقول لك حضرتك حاجة، اقرأ الآيات: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. أنا عايز أسألك سؤال: لو حدث دلوقتي طائفتان من المؤمنين اقتتلوا، يعني ممكن يحدث
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. فالقتال الفتنة حتى كمان قتال الفتنة ما فيهوش قصاص. انت شفت علي بن ابي طالب اقتص للقتلى اللي هم في جيشه من جيش الاخر بعد انتهاء المعركة؟ شفت اقتص؟ لا ما ورد هذا. ما اقتص. ليه ما اقتص؟ لان قتال الفتنة غير قتال الكفار. ده قتال الكفار بتاخد السبي بتاع السبي، تاخد الباقي سبي، وبتاخد اسمها ايه ده، مش فاكر والله، يعني غنائم وسبي وحاجات كتير كده في الحروب. يعني شيخنا الآن معاوية حتى لو يعني حصلت فتنة وصار فيها قتل، هل هو يبقى مسلم؟ خلاص يبقى يعني همشي معاك، ممكن شوية، ممكن امشي معاك، انا همشي معاك. الآن معاوية بعد يعني هذا القتال ارتد. اسمعني بس، اسمعني. الآن بعد معاوية بعد هذا القتال ارتد، خلاص ماشي، موافقك يا سيدي. طيب هل يجوز ان انا اتنازل بالحكم الاسلامي المرتد؟ لا حرام. صح حرام. يبقى اذا الحسن فعل حرام. لا كيف؟ اهو مش الحسن ابن علي رضي الله عنه وارضاه تنازل لمعاوية؟ انا سمعت من بعض مشايخنا يقولون هدنة. ازاي هدنة؟ ده تنازل مش هدنة. الهدنة دي بتبقى الوقت وبينقطع الوقت ده. يعني الهدنة دي ايه؟ خد هدنة ما بيني وما بينك سنة ونص، سنتين، لكن بترجع الحرب تاني. لكن انا سمعت من بعض مشايخنا انه يعني قال ان بعد معاوية يصير شورى بين المسلمين. بيع ده انتوا عندكم حديث اصلا ما في امام، يعني لما سئل عن الامام المهدي ليه اختفى قال لك حتى لا يكون في عنقه بيعة لحاكم ظالم، فإن كل الأئمة من قبل لهم بيعة في رقاب حكام ظلم. دي رواية موجودة عندك. من أسباب اختفاء المهدي حتى لا يبايع حاكما ظالما. وفي نفس الرواية أن كل الأئمة عندكم في عنقهم بيع لحكام. يبقى إذن علي بن الحسن بن علي رضي الله عنه وارضاه بايع معاوية. فهل يبايع مرتد؟ هل يتنازل لمرتد؟ لا المسلم اكيد يبايع مسلم. ما ينفعش. دينك ملخبط يا علي، دينك ملخبط. وادي كلام علي بن ابي طالب المفروض ان انت تسلم بيه. طب انا هسألك سؤال تاني، هل علي بن ابي طالب رضي الله عنه وارضاه كفر معاوية؟ لا اغلب الناس يقولون من الافعال يعني. هو كفره بلسانه، كفره قال معاوية كافر؟ لا ما حصل. بس خلاص انتهت القصة. يعني شيخنا كيف نثبت ان معاوية مثلا يعني مسلم او يعني مش كافر او باغي او؟ بص، معاوية خرج لكي يقاتل من قاتل عثمان بن عفان، فحدثت الفتنة، تمام. لكن في النهاية معاوية مسلم. وقتال الفتنة ده يعني ايه؟ الله عز وجل يتجاوز عنه ان شاء الله، تمام. ليه؟ لأن الآية زي ما أنا قلت لحضرتك كده، وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فاصلحوا بينهم فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى آخر الآيات، تمام. ده قتال فتنة، يعني حدثت الفتنة وهو علي بن أبي طالب هو اللي بيقول، مش أنا اللي بقول. والأمر واحد إلا ما اختلفنا فيه من دم عثمان ونحن منه براء. طب أنا هقول لحضرتك حاجة، هل معاوية غير شيء في القرآن؟
لا انا ما اتكلم عن هذا، انا اتكلم اسمعني عن بس، القتل ده اللي سؤال حصل. انا بطرحه، معلش. غير شيء في القرآن؟ لا ما غير. غير سنة؟ لا، إنا نزلنا حدودك وإحنا له الحافظون. ما غير أي حاجة. الحسن بن علي بايعه، تنازل له، لكن مش هدنة. فإن كان مرتدا فجاز المبايعة للمرتد، ما ينفعش. طب الحسين لماذا لم يخرج على معاوية وخرج على يزيد؟ لا، لأن يزيد كان فاجر. كان يبقى إذا معاوية مؤمن. الحسين ما خرج على معاوية. لو أنا بقول لك ليه ما خرجش على معاوية وخرج على يزيد. لو قلت إن يزيد فاجر يبقى معاوية مش فاجر، وإلا لو كان معاوية فاجرا لخرج عليه. فعلا يا شيخنا، فعلا تبين الحق. شكرا وبعد لك ما شيخنا. تبين الحق، يعني شيخنا، يعني معاوية مسلم، يعني معاوية مين اللي كفره؟ يعني اسأل نفسك كده، من من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم أطلق عليه كلمة الكفر؟ لا، يعني كل مشايخنا يقولون انه هو كافر، وانه أيوة، هو مين بقى؟ يعني مين يعني هو جابه إن هو كافر منين؟ ما احنا قلنا اهو، حط علي بن حسن، الحسين بن علي رضي الله كان عنه يساعد. وارضاه ميزان، وحط الحسن ميزان. لو كان مرتد بعد الحرب مع علي ما جاز للحسن أن يبايع مرتد أو يتنازل لمرتد. ولو هو فاجر لماذا الحسين لم يخرج على معاوية وخرج على يزيد؟ يعني الحسين بايع معاوية، بايع. في الرواية نفسها بيقول لك أن كل الأئمة عندكم في عنقهم بيعة للحكام، ومنهم معاوية وأبو بكر وعمر وعثمان. شكرا لك شيخنا. وصلت؟ ايوه بس فهمت. انت عيدتني ان انت بعد ما اكمل معاك لو حلت لك الاشكالية ديت هتترك التشيع. على العموم فكر، انا مش هلزمك بحاجة، فكر. شكرا لك شيخنا. العفو، اتفضل. قالوا اتفضل. شيخنا، انا اللي قبل شوي كلمتك. ايوه علي، اتفضل. انا ابغى اتسنن، وش اللي لازم اقوله؟ ايه يعني انا الحين اذا ابغى اتسنن وش اللي لازم اقوله؟ والله بص، احنا التسنن عندنا هو ما فيهوش اي اشكاليه، وكله من دين اللي الله يا عز شيخ وجل. يعني